السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ النهاردة معاكم في موقع جديد. حبيت اوريكم كده قبل ما اقفل ان شاء الله واسلم. لسه فاضل عندنا شوية اعمال يعني متبقية. بس لقيت الدنيا فاضية كده فقلت اوريكم الموقع ده. الموقع ده عملنا فيه تعديلات كتير جدا. شقة الاستاذ احمد في اسكندرية في شارع جمال عبد الناصر. العميل هنا هو من امريكا اصلا وتواصل معانا، وجه مصر تعاقد معانا. الشقة هنا كان فيها شغل كتير جدا. الوضع ما كانش كده خالص، الوضع كان مختلف عن كده وكانت تقسيمتها صعبة جدا. الحمد لله بفضل الله قدرنا ان احنا نعمل منها حاجة كويسة زي ما هوريكم دلوقتي عشان ما اطولش عليكم. اول حاجة الجزء ده هنا. ده هنا كان الاول معمول مطبخ امريكان. يعني الجزء ده كده هنا دي كانت معمولة مطبخ امريكان. وهنا كده من العمود ده كده الحتة دي كانت مقفولة كده. والباب اللي هنا ده كان باب حمام. يعني الحمام كان هنا، وهنا كان مطبخ صغير جدا، كان مطبخ امريكان ما كانش مطبخ كبير. والجزء اللي هناك ده كانت بلكونة مقفولة ليها باب كده من المطبخ. وهنا ده كانت مساحة صالة كده ما كانش ريسبشن. وكان في باب من الجزء اللي هنا ده يدخل على الأوضة اللي في الظهر. وكان ده هنا كان ممر طويل، وكان في الآخر بلكونة. وكنت بطلع من الممر ده درجتين سلم، وكان في الأوضة دي والأوضة اللي وراها كان منسوبهم مرتفع. أه هشرح لكم دلوقتي احنا عملنا ايه. احنا اخدنا مساحة المطبخ وقفلنا وعملناه حمام. دي أول تعديلة ممكن نبص عليها. هنا دي بالظبط كانت مساحة المطبخ اللي كان موجود الأول. احنا اخدنا المساحة دي وعملنا هنا الجزء بتاع الحمام، عملنا الشاور كابينت وعملنا قاعدة الحمام وعملنا وحدة الحوض. ودخلنا المساحة اللي هي بتاعت البلكونة دي سيبناها مفتوحة عشان تدي تهوية للجزء بتاع الريسبشن. واخدنا الجزء ده كله بطول الريسبشن. عملنا المطبخ الامريكان ده، عملنا هنا الجزء بتاع البار. هنا ده طبعا عمود خرسانة مش هنقدر نكسره، تمام. عملنا هنا الجزء بتاع البار وعملنا المطبخ في بقية المساحة. فاداني مساحة مطبخ كويسة جدا، اخدت معايا كل الاستخدامات بتاعتي. وهنا ده الجزء بتاع مدخل الشقة دي، طبعا كانت مفتوحة الأول. ده الجزء بتاع المدخل. المفروض إن هنا بعد المدخل هيبقى فيه هنا جزامة صغيرة وجنبيها المراية الطويلة عشان لو حد خارج أو حاجة يبدأ يظبط لبسه أو يظبط هدومه، تمام. عملنا مكتبة الشاشة في الحيطة اللي في الوش دي اللي احنا بنيناها جديد. والقعدة هتبقى موجودة هنا في الريسبشن. في الجزء ده هيبقى فيه هنا زي كنبة وهنا زي كنبة، والسفرة هتبقى سفرة صغيرة هنا قدام المطبخ. لو العميل حب يحط سفرة، ما حبش هتبقى القعدة بس قدام الشاشة. وعملنا هنا في آخر الممر ده الجزء ده أصلا ما كانش كده. الممر ده كان مكمل معايا لحد هنا تقريبا. ودي كانت مساحة بلكونة صغيرة جدا ملهاش أي استخدام. وهنا الممر ده كنت بتطلع من هنا. هنحاول نشوف لكم فيديو للشقة قبل الشغل كانت عاملة ازاي ونرفعه ان شاء الله مع الفيديو. هنا كان في درجتين سلم، وكانت الأوضة دي والأوضة دي منسوب عالي حوالي 40 سم أو 50 سم لوحدهم كده. وفي باب من ورا كان يدخلني من يمة المطبخ. أنا فتحت ده كله على بعضه على أساس إن أنا أعمل هنا مساحة قعدة أو ليفينج. يعني إحنا قلنا هنعمل هنا كورنر كده حرف ال في الجزء ده. وهنا كده هيبقى فيه الشاشة بتاعة التلفزيون بيونت صغيرة تحتها، والجهاز بتاع الساوند هيبقى محطوط في قلب اليونت دي. وعملنا هنا قاعدة ممكن الناس تستغلها كليفنج روم. هنا الغرفة دي كانت الغرفة العالية التانية. وهنا كان ممر كده، يعني من بعد العمود ده كانت كل الحتة دي معمولة ممر. وكان في هنا باب يطلعني على المطبخ من ورا على أساس إن أنا أخش كده فأخش الغرفة دي وبعدين أخش الغرفة التانية. احنا طبعا دخلنا مساحة الممر دي كلها في قلب الغرفة على أساس إن احنا هنعمل هنا غرفة كويسة أو غرفة كبيرة للأولاد. فهتاخد معايا سرير هنا وسرير تاني بعديه وسرير تالت بعديه. هتاخد معايا 3 سراير هيتعامل معاهم زي بيلت إن. اخد الجزء اللي في الأول ده بمكتبة، وهنا مكتبة شاشة، وهنا كده هيبقى فيه مكاتب. طبعا الأساس كله بيتعمل عمولة على أساس يبقى يعني متماشي مع المساحة اللي موجودة. ولسه طبعا أجهزة التكييف
هتتركب. بعد كده هنا عندي الأوضة التانية. دي كده اللي هي غرفة النوم. هيبقى فيه هنا معمول السرير والاتنين كومود بتوعه، وهيبقى فيه هنا وحدات سفلية هستخدمها للدولاب، وهيبقى فيه عندي برضو على الجدار التاني وحدات علوية هستخدمها كدريسنج روم. ودخلنا برضو المساحة بتاعت البلكونة في قلب الغرفة عشان تديني مساحة إضافية. هنا برضو جينا عند الجزء بتاع الوزر المضيء اللي هو ترند الأيام دي. أنا من الناس اللي بحب أعمل الوزر المضيء، بس لما بعمله في الممر بس زي ما احنا شايفين. إن أنا بالنسبة لي لو عملت وزر مضيء في بقية المساحة كلها بيبقى فيها فرنتشر وأساس، فما بيبقاش باين، والإضاءة بتاعته ما بتبقاش شكلها كويس. لكن الممرات بالنسبة لي بتبقى مساحة مفتوحة، لما بعمل الوزر فيها بيبقى شكله طالع بالشكل ده زي ما انتم شايفينه. لكن ورا الاساس الشكل بتاعه مش كويس. فانا هنا في الموقع فضلت ان انا اعمله في الممر، واعمله في الجزء بس اللي قدام الحته بتاعه البار، على اساس ان الجزء ده بالنسبه لي هيبقى ظاهر باستمرار. فانا دايما بحب اوظف الحاجه على حسب الاستخدام او على قد الاستخدام، بس على اساس ان انا اوفر التكلفه الاضافيه دي واحطها في حاجه تانية ممكن العميل ان هو يستفاد بيها. حبيت اوريكم التعديلات اللي تمت هنا، ان الموقع هنا خد مننا شغل كتير جدا، وتحول الحمد لله بفضل الله يعني لحاجه ما كانتش متوقعه بفضل الله رب العالمين. وان شاء الله اشوفكم في واقع تانية قريب ان شاء الله.